داو لي الفلوس وذبحوه. كان باغي يشري هو موطور. شري TMAX 530. حساب حيدوا لي 10 المليون، حيدوا لي التليفون، حيدوا لي la carte، سيزاو كامل لي البصمات. السبيطار عرفوا، جاو ال gendarmes البارح. الدري ولد دربنا، صديق ديالنا، فهمتي، كبرنا معاه وكل شيء. عنده 21، كيقرا في la fac، كان عنده فلوس، كان زعما 10 المليون، مشى لبرشيد باش ياخذ موطور. هو اصلا عنده خالو تما، كان جالس عنده، وواحد تما في برشيد معروف، تما كاين مطار خاص من كازا. جلس عنده في برشيد، بقى جلس شي 15 يوم عند خالو في برشيد على ما يلقى الموطور اللي بغاو. داكشي ملي لقى الموطور هاز مع 10 المليون، دار مع ديك خيتي غيشري من عندهم موطور. مشى لعندهم البلاصة اللي داروا معاه، بحال قلتي داروا معاه واحد البلاصة بحال الخلا، فهمت، داروا معاه تما وبقى خداو ليه فلوس وذبحوه. لا، فاش شاري موطور ويك اس ا، شراها من كازا، كانت عنده شي طوموبيل شراها من كازا. هو هذا الموطور اللي بغى يشري TMAX 530. شفناه، قلت لك شي قولي شي شهر كان في الدار، جلست عند خالو شي 15 يوم. لا، الدري كان tranquille وكان ما عنده حتى شي واحد زعما خاص معاه هنايا ولا دري درويش، صوتو ما كيتسمعش كاع. جرينا مورا حلمنا واخا كاع ما بقات، الزنقة عطيتي الحب وكاع ما نسيت اللي دوزنا فيها، كيفاش ننساه؟ بغيت نطلع فوق الفقاع فوجاكم ضحك واخا طيح ال moral، صاري غالي بين وجاري وراه، امتى حلمنا غادي يولي عمر اللي عمر بلاصة في قلبي مشى وخلى فيه اسبورت وما بيقول لي فين نلقاه، اللي تاج في الزنقة خويا انا موراه، اخبار حاجة ما كانتش بالدور، مازال كنتسنى غير ربي. اللي بغيتو اليوم غدا خاني، كي طيح الليل كنخاف عليه، خبيك في قلبي، des cicatrices، des souvenirs.